كيفك جدة؟ كيفك ستة؟ العمى اجانا الديناصور هلا هلا بيقول لي له 4 ايام واكل وبنطلع طابخين اكلته المفضلة. هاتوا لنشوف شو طابخين اليوم، ترى الي شي 4 5 ايام ماني اكل. ها اوه سلق وشوربة اكلتي المفضلة هي يا جدة. قال هلا بفهم بالاكلات المفضلة. قال اذا بحط له نشارة قدامه بياكل. العمى بس ما يشوف قطرة مثل مكدوس تحت المجلى. يا رب. كيفكم؟ شو الاخبار؟ وين صارت ايامكم؟ والله مشتاقين لك، لك شي شهر غايب. سألت امبارح كنت عندك، صرت بتعرف احوالنا اكثر منا، نحن بدنا نسألك كيفنا. العمى في عيونك لقمتك مقبرة. العمى اذا كل ثانية هاي بياكل لقمة، انا بالساعة بياكل عندي طن اكل. العمى وين متروك كل هالخبز؟ ما تعملنا سحر يعني؟ العمى بس ما ياكل الصحن، ما ضل قدامه غير الصحن. جدي ما عندكم مكدوس؟ بس لكفي اللقمتين مش بعد، ما حطيت مكدوس. لا والله عنك، اعطيني عنك. لا والله، لا والله برضى. اسلق يا جدي، هي قطرة من المكدوس، خو مشان ما تضلك رايح جاي يا جدي، خو اسلق. هلا صار وقت كاسة متي. فضي هالمتات بالسكر جدي، ليش متعذب حالك تنقل السكر على المتي؟ حط المتي بالسكر وريح راسك، خلاص حط النص زبط السكري. رحام بطنك. عم خلص البري. شوف جدي، اسلق، حطه بالابريق. راح افتح لك المي انا، احسن ما تضل متعذب حالك وبتصب بهالقنينة. هون امسك. والله يا جدي حس حالي جوعان. اخ هلق على 4 سندويشات شاورما. شو جاي عبالك جدي؟ حس حالك جوعان، جاي عبالك شاورما. في عندي سندويشة شاور شحاطة، بدي خلي المايونيز يطلع من ديناك، الكاتشب يطلع من مناخيرك. طول بالك، انا بفرجيك.